السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال. اليوم جيت ل Primark نشوف الجديد، خليكم معايا. شوفوا البنات هاد التيشيرتات هادو طوال 9 ديال الاورو تقريبا، فيهم الالوان، هما الالوان ديالهم. هادو تقريبا ب6. البنات جابوا هاد les sweats بال capuche ب9 ديال الاورو، او البونطالون ب9 ديال الاورو. ها هما الالوان، نتمنى يكون باين لكم مزيان. les sweats هذا بلا capuche تقريبا داير 7. هما الالوان. هنا كاين هاد السراول هادو ب 14 اورو تقريبا، فيه الالوان. هذا ب 13. هاد السكن هادو البنات الثمن هو 11، وزويونين. كاينه حتى الصنداره اللي كتمشي معاهم في نفس la couleur تقريبا، الصنداره دايرة 15. كاين الاسود ديالهم، وكاين هاد الصندارات في هاد اللون هذا، الصنداره 15 وال sac داير 11. les baskets البنات 18 اورو تقريبا. ولا تيعجبني الخضر بزاف. النظارات هادو 9 ديال الاورو تقريبا. هادي دايرة 8، وهادو اللي فيهم الريش دايرين 9. ها هما الالوان ديالهم. الصندارات هادو البنات زويونين الشكل ديالهم، شوفوا مزيان هانتوما. الثمن هو 7 ديال الاورو تقريبا. جداد هادو، اول مرة كنشوفهم. شوفوا مشبكين زويون، بحال مشبكين زويونين. الناس هاد ال basket هادي كان دايرة 18 وخلاوها ب10. ها هي الشكل ديالها كيفاش داير. النظارات هادو الثمن هو 8، حتى هادو جداد. ها هما الالوان، داروا ليهم 31. ها هما الالوان ديالهم. coussin ديال ال voyage هذا ديال العنق داير تقريبا 7 ديال الاورو تقريبا. ها هما الالوان اللي فيه. كاين البنات هاد les bottes هادو من 8 رجعوهم ل4. زوينة هاد la couleur هادي، تقريبا كانوا 24 وخلاوهم 15. وللاسف ما بقاش la taille ديالي، كان غير 40 و 39. واخا الانسان يسخن بيهم رجلي غير في الدار، ولكن ما كايناش 37. بلات هاد الصندارات هادو تقريبا 11 ديال الاورو تقريبا، كما كتشوفوا 11. هما الالوان فيهم الكحل، فيهم القهوي البني، فيهم هاد البيج. كاين هاد البانطوفات هما الالوان ديالهم زوينين هادو. 9 ديال 9 الاورو البنات، سمحوا لي 9 ديال الاورو. كاين هادو، نتمنى يكونوا باينين لكم مزيان. هادو تقريبا دايرين 11. هما الالوان ديالهم. البنات هادو تقريبا داير لهم 3 ديال الاورو هاد les sweats هادو، هي 3. البنات هاد الفوطات هادو 6 اورو تقريبا. هما الالوان ديالهم 6 اورو. تراو هادو عراض تقريبا ب 12 ديال الاورو كما كتشوفوا، عريض من التحت. كاين هاد الشوميز هادي ب 10. كاين هاد السيكان هادو هما الالوان ديالهم، هادو تقريبا دايرين 12 اورو تقريبا. كاين هاد السيكان هادو ب 10. الاسود ديالو هادو 10 ديال الاورو تقريبا. هنا هادو 9 ديال الاورو تقريبا. هما هادو les sacs à dos هادو ب 14. كاين ازرق هادو ب 12. هاد الالوان البيج. كاين هادو تقريبا، كاينين هادو 11 اورو تقريبا. هاد الكاكي هذا ب 10. كاينين هادو البنات ب 12 اورو تقريبا. ها هما اخضر، هذا الكاكي ديالو هذا ب 12. هاد ال noir غير ب 10. هذا 14. هذا زوين la couleur ديالو. كاين هذا اللون ديالو، هذا فيه غير جوج ديال الالوان تقريبا 12. ها le beige ديالو، كاين هادو 12 هذا الشكل. هذا الموديل هذا ب 11. وزاد 11 تقريبا. كاين في ال bleu هادو 18 اورو، هادو غاليين. ها هي 18 اورو تقريبا. كاين في الاسود. هاد les baskets هادو ب 11. نوريكم الالوان. هادو 11 اورو تقريبا. هذا ديال الناموسيه داير 25، واعر داير 30، داير 25. ها هو شوف زوين. جوج مخدات البنات، جوج ديال les coussins ب 12 اورو تقريبا. هنا كاينين جوج. كاين هاد السلة ديال التصبين البنات كطوا 5 اورو تقريبا، كتكون على هاد الشكل هذا. هادي كطوا. هاد اللون الاخر الاخضر ديالها البنات. هاد ال plaid هذا ب 14 اورو تقريبا. ها هو زويون. ها les couleurs ديالو، هما les couleurs عاوتاني. هادو ب 7 تقريبا. الالوان ديالو هادو ب 7. فيها تخفيض، كان داير 28 خلاوه ب 7. هذا غير ب 5 اورو تقريبا. هذا ال rose هذا، هادو ب 7. هذا اللون ب 7. coussin هذا البنات، هذا ال rose هذا غير ب 4، من 14 ل 4 هما هادو. كاين هذا ال coussin هذا 14، هذا داير بحال في التريكو. كاين هذا ال panier البنات دايرة 6 ديال الاورو تقريبا. الطوال البنات دايرة 8 ديال الاورو تقريبا. ها هما الثمن 8. هذا ال doré، هذه ال doré هذه. هاد les mugs البنات 1.50 كما كتشوفوا. هذا تقريبا داير 53. هذا غالي شويه. شمعدان هذا 54. وشي هادي 7 ديال الاورو تقريبا، 8. هاد les chemises de nuit جابوهم ب9 ديال الاورو تقريبا. ها هما الالوان. هاد البيجامات البنات 16 اورو تقريبا. 17 اورو تقريبا، هادو 17، هادو ب9 بحال المانكا. هما اللوينات ديالها كاينين. هادو ب17، كاينين الاسود. البنات هادي دايرة 12 بقات ب5. سلامه زوينه. من Primark غادي نختم الجولة ديالي. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وتهلاو في راسكم، ومبارك عواشركم ان شاء الله، ورمضان مبارك سعيد. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وما تنسوناش من like وال partage، ولا عجبكم المحتوى اشتركوا في القناة اذا كانت اول مره.